بالاخير جابت ال fairy سائل الجلي وحطت ايش هذا، ايش حطت، استغفر الله العظيم. والمهم قعدت تفركه على ايش بتفرك، استغفر الله العظيم. المهم حطته في تمها، ايش حطته في تمها، استغفر الله العظيم، ايش هالفيديو هذا. المهم حطت الرغوة على الليف، استغفر الله، ايش المقطع اللي كله حط. يا استاذ. نعم. انت عندك 32 بيضة؟ ايه؟ عندك 32 بيضة؟ انت فاكرني تنين ولا ايه؟ يا اخوانا اللي عنده 32 بيضة ينزل يشيلها عشان زنق على اللانسر بتاعتي، بدل ما اجيب الونش يشيلها، وانتوا حرين بقى. انت لسه صغير. لا من كبرت خلاص، استنى هوريك. توريني ايه يخرب بيتك؟ على الطلاق لا اوريك يا اخي كفاية فضايح. فرد انجليزي انما ايه، واعرف اضرب بيه كمان. تضرب بيه ايه دي؟ الاعداء. لك حطه من ورا. لك شو من ورا؟ ما بفوت من ورا، كتير صغير. لك بفوت من ورا مبلا. انا بعرف شو عم بشتغل، هيك انسب طريقة. لك لا لا ما بيزبط هيك، والله ما بيزبط. لك يا حبيبي اللي جربوا قبلك كتار عم بقول لك ما بفوت هيك، ما بفوت. حرام. لك يا حبيبي بالطريقة اللي عم تحطه فيها ما بيزبط هيك، هلا بيكذبوا بيعبي لي السجادة. يا استاذ رضوان. شوفي شوفي. تفضل اذا بتريد. انا مستعجل. استاذ رضوان please اسمع. ما بيعبي الدنيا وما بيكب على السجادة، ملبس من برا. شو هذا؟ عيب عيب، لا عيب. ما بفوت، هذا اعرض من انا رح فوت. شو بدي بقصة جابي الكهرباء أنا؟ نطوت من بيت لبيت مثل السعدين. مرحبا مدام. أهلين، أهلا وسهلا. معقولة 3 أشهر يا مدام؟ إيه والله، بس أنت شو عرفك؟ هلا يا مدام، نحن بنعرف كل شيء، أنتوا بتشتغلوا جوات البيت ونحن عم نشوف شغلنا برات البيت. كيف يعني بتشوفوا شغلكم جوات البيت؟ يعني أنتوا بتشوفونا نحن شو عم نعمل؟ نحن بنعرف كل شيء مدام. يا ويلكم من الله، بتعرفوا شو عم بيصير جوا كمان؟ هلا المهم مدام، بتخبري زوجك يراجعنا مشان يدفع، والا بنقطع له اياه. ولك لا، شو تقطعوا له اياه؟ وانا ساعتها شو بدي اعمل بحالي؟ والله يا مدام بدك تدبري حالك بشي شمعة. شو دبر حالي بشي شمعة؟ يخرب بيتك من حالك، روح من وشي، يا ويلكم من الله بس. شو حكينا؟ تعي خدي الوصل. Yeah, he love this fat ass. اسمح لي أن أريك شيئا. بتطلع يا عم انت، بتطلع ايه؟ الحق يا ابو عيد. قد احنا كشباب بنهتم بشغلتين، الثانية هي الأكل. كرشتك مش عيب عليك؟ نعم. يا عيب الشوم عليك، ولا على القليل سكر الباب، شو صاير لك؟ صاير مهووس انت؟ ولا قول في اولاد بالبيت، عيب هالحركات، كبار بقى عليهم. شوفي يا عيب الشوم، شو عم تعمل؟ شو عم بعمل؟ هول الحركات مش علي عادل، ايه؟ اي حركات؟ سكر الباب لما بدك. ليه بدي سكر الباب؟ سكر الباب، مش عيب اللي رايح واللي جاي يتفرجوا عليك شو عم تعمل؟ شو عم بعمل؟ شو عم تعمل؟ عم فرشة صباط. إذا بدك شي حبيبي عيط لي، أنا هون بالمطبخ عم جيب شوي. شو بكي؟ ما بقى ماشي، ما مدة طويلة، بس أول ما تزوجنا سبحان الله ما يقوم. ها؟ والله العظيم. بعدين حسيت إنه كله مني أنا. تعالى بقى أنا أسألك يا اسألي. تركبه من فوق، تركبه من تحت، مش تعرف تركبه غير وهو واقف. انت ركبتها قبل كده؟ هو كتير كتير قوي، سهل سهل ممتنع. تفتكر كويس ايه؟ يعني؟ كويس قوي؟ كويس. طب هو ايه؟ الاسانسير. ناشف. حتى لو هو كان ناشف، يعني اطباعه ناشفه، انا اقدر الينها بالنهايه. مو يقول لك الراكع المره. يا شيخ يا شيخ خليك معي شوي، الله يطول عمرك. كملي. مو كل مره مره. انا انسانه واثقه بامكانياتي بصراحه. ضعي رقمك عند الاخوان ويصير خير ان شاء الله.